في هاد لا بيريود الصعيبه والمعقده بزاف فينا اي سورتو لي ستوديون يلقاو صعوبات باش يعينوا روحهم ماليا، معناتها sustain themselves financially. سي امبوسيبل باش يلقاو دوام كامل على خاطر راهم يقراو، وتانيك معقد شويه باش يلقاو دوام قصير معناتها بارت تايم جوب على خاطر سي با ايفيدون ماشي كامل ديسپونيبل. دونك الا انت ولا انتيا كنتي في هذه الحاله وراكي شايفه وحابه تخدمي يكون عندك اعانه ماليه، الفريلانسر ولا المهنه المستقله قد تكون ولا قد يكون حل ليك انت ولا ليك انتيا. في هذا الفيديو راح نوريكم كيفاش تولوا دي فريلانسر ولا تكون عندكم مهنه مستقله، وما هي الخطوات الكامله باش تلحقوا لها. مستعدين؟ ليتس جو. كاين اشخاص بداو من خدمه الفريلانسينغ ولا المهنه المستقله ككارير ولا وظيفه على المدى البعيد. ils sont tellement sérieux باللي خلاص ولاو يديروها حاجه نورمال في حياتهم. انت يا دوكا باش تدخل في هاد العالم ولا في هاد لا كارير لازم تتبع بعض الخطوات اللي لخصتهم انايا في 6 خطوات. الخطوه الاولى لازم تخير السكيل ولا الموهبه اللي حاب تحطها في المارشي واللي حاب الناس يعرفوك بها. كنت هضرت في لا فيديو اللي فاتت الى تشفاو على كيفاش ديفلوبي موهبه جديده ولا كيفاش تقرا وتتعلم حاجه جديده، ضربوا عليها طلع تلقاوها هنا في لا ديسكريبسيون. il faut savoir aussi ولا لازم تعرفوا باللي إلا حاب تحط حاجة ولا تحطها في المارشي لازم تكون تعرف موهبة ولا skills that you love، معناتها حاجة تحبها وعبالك باللي انت مليح فيها وراح تقدم فيها حوايج شابين. وتانيك لازم تكون in a big demand ولا high demand، معناتها لازم هي مطلوبة في المارشي. في الناس بزاف يطلبوها هذه الخدمة والناس بزاف تحوس عليها. دوك نمري لكم quelques exemples على بعض الخدمات ولا بعض skills اللي هي in high demand واللي طلعت لا دوموند نتاعها حاليا في 2020. كما قلت لكم في 2020 بزاف حوايج تبدلوا على جال الازمه نتاع الكوفيد 19، وكان بعض السكيلز ولا بعض الحوايج طلعوا مقارنه بحوايج واحد اخرين. نقدروا نشوفوا مثلا اكزامبل في 2020 التكنولوجيا تاع البلوك تشين ولات هي في التوب 1 معناتها، وهي اول حاجه الناس بزاف تحوس عليها في 2020. كان ثاني البزنس اناليسيس اللي كانت المرتبه العاشره في 2019 ولات المرتبه السادسه هنا دوكا في 2020. بزاف تخصصات تانيك ولاو التوب ولاو الناس تحوس عليها، هي كيما الارتيفيشال انتليجنس، كاين اليو اكس ديزاين، كاين البزنس اناليز كما قلت لكم، الافيليت ماركتينغ، السيلز، اللوكو ديفلوبمنت وما الى ذلك. كاين بزاف باش تقدروا تعرفوهم نتوما وتكونوا عندكم نظره على واش كاين الناس راح تطلب. ديروا اون سامبل ريشيرش ولا بحث في جوجل يقولك توب تاك نيدز، معناتها توب تاك نيدد سكيلز، معناتها ما هي اكبر السكيلز اللي يحتاجها اللي نحتاجوها مثلا في 2020. راح يعطيك فكره على وشنو هما الاعمال ولا التخصصات اللي الشركات تحوس عليهم اكثر، تقدروا ديفلوبيو فيهم رواحكم وتطوروا فيهم رواحكم وتعلموهم وتتخصصوا فيهم. ديروا هاد لا ريشيرش سي تري امبورطون قبل ما تبداو هاد المهنه المستقله. ثاني خطوة من الخطوات اللي راح يخلوك تولي فريلانسر ناجح هي لازم تحدد الأهداف ولا set goals. ما لازمش تبدا خدمة الفريلانسينغ ولا المهنة المستقلة غير هكذاك جاتك في راسك. لازم يكون عندك أهداف، اسكو راح تديرها على المدى القصير وعلى المدى البعيد، واش راك حاب دير بها، اسكو حاب ديرها زيادة حاب تختص معها في المستقبل، اسكو حاب تربح بها شوية دراهم ولا زيادة باش تعين نفسك. لازم ديما يكونوا أهدافك مسطرين، يكونوا أهدافك باينين، ولازم يكونوا measurable معناتها قابلين للقياس. وتانيك تايم بيزد، وشنو هو الوقت اللي راح تتحدد لها لهاد الخدمه، على خاطر الا انت اتيديون ولا انت طالب ولا انت طالبه ما كاش كيفاش تولي ناجحه في هذا المجال الا ما كاينش منظمه ولا الوقت تاعك ماهوش مقيوس ولا ما كاينش دايره اهداف اللي حابه توصلي لهم. الاهداف ملاح في اي حاجه، ماشي غير فقط في هذه المهنه المستقله. اي حاجه حاب تروح تدخلها لازم يكون عندك الاهداف، لازم يكون الواي، لماذا راك حاب تدخل فيها. اون فوا الواي هذاك راهو باين في راسك وراهو باين في مخك، خلاص تقدر تعاود تدخل وعن بالك وينك راح تروح. بعد ما حددت الاهداف نتاعك ولا الجولز نتاعك،
ثالث خطوة باش تكون في المهنة مستقلة ناجح ولا successful freelancer، لازم تكون identify your clients. معناتها لازم تحدد العملاء نتاعك وتخيرهم. علاش لازم تخيرهم؟ على خاطر الخدمة نتاعهم والكليون هو لازم يتجاوبوا على الأهداف نتاعك اللي سطرتهم في الخطوة الثانية. إذا ما لازمش تستقبل أي كليون ولا أي خدمة على خاطر أنت محتاج ولا أنت مزروب ولا لازم لك هذه ولا هذيك. نو، لازم الخدمة هذيك والكليون هذاك لازم يتجاوبوا على الأهداف نتاعك اللي حددتهم. وتانيك ما تنساش دير بحث معمق شويه على الكليون هذاك ولا على العميل نتاعك، على خاطر ماشي كامل العملاء ملاح، ماشي كامل العملاء تقدر دير فيهم كونفيونس، كاباب تخدم له ما يخلصكش، كاباب دير له حاجه ويروح عليك كذا. ما تنساش دير عمليه البحث القصير تاعك، الانفستيغيشن كما يقولوا، على لو كليون ولا العميل نتاعك باش من بعد ما يكونوش المشاكل بيناتكم. رابع واحدة من أهم الخطوات باش تولي فريلانسر ناجح هي create a portfolio. معناتها لازم تخدم بورتفوليو. ما عنديش ترجمة الحرفية بالعربية، ولكن البورتفوليو هي الصورة اللي توري انتايا واش راك قادر دير ولا انت وجدت كأعمال وخدمات للكلاينت من قبل. وهي البورتفوليو هي الصورة اللي راح يشوفها عليك العميل اللي راح يكسبتي يخدمك في المستقبل. باش يكون عندك بورتفوليو شباب ومليح وما تندمش عليه، راح جمعت لك 5 نصائح باش تخدم حاجه شابه. اول حاجه لازم ديرها انك لازم تدخل في البورتفوليو هذاك اهم واحسن الاعمال نتاعك، وقبل ما ديرها خمم مليح باش تخيرها، على خاطر ما لازمش تحط اي حاجه. دونك خمم مليح قبل ما تقرر واش تحط في البورتفوليو. ثاني حاجه لازم ولا ثاني نصيحه لازم ديرها، تكون عندك توري لا فيرساتيليتي نتاعك، معناتها البراعه نتاعك ومتعدد الكفاءات، باش يشوف الانسان ولا الكليون ولا العميل باش يقرر ياكسبتيك لازم يشوف هاد الحوايج وهاد الحوايج يكونوا باينين. ثالث حاجه لازم تكون عندك بيج ايماج ولا بيج بيكتشر. واش معناتها بيج بيكتشرز؟ معناتها تشوف باللي البورتفوليو هل هذا يمثلني انا مثلا كفنان ولا يمثلني كديفلوبر، وهل يمثل واش راني حاب نولي. معناتها واش دوكا واش راك دير واش حاب تولي في المستقبل. رابع نصيحه تخمم فيها اللي لازم اكيد تستعمل الصور تاع دقه عاليه، مثلا HD ولا هاي ديفينيشن ايماج ولا فيديوهات. هذه ما عندك حتى سبب، لازم سي اوبليغاتوار الناس تستمتع اكثر برؤيه الحوايج العاليه الدقه، هذه حاجه عاديه. خامس واهم نصيحه باش تخدم بورتفوليو شباب، لازم يكون عندك انسان واحد اخر يعطي لك رايه فيها. اكيد نتايا شخصيا ما راحش تكون عندك 100% نظره اوبجيكتيف، يعني نظره على هاد البورتفوليو نتاعك. دونك ما راحش تكون عندك كريتيكال اي، ما كاينش واحد يعلق عليه. اكيد لازم تقدر تطلب الراي نتاع اصدقائك والعائله نتاعك اللي بغض النظر تانيك هما ما راحش يعطوا لك رايهم مليح 100% على خاطر يحبوك، كيما همش حابين يجرحوك. دونك اهم حاجه ولا لازم تجيب الراي نتاع مختص، انسان تعرفه، المنتور نتاعك مثلا كان يقريك، ولا كوليج نتاعك، ولا الكليون ولا العميل نتاعك اللي دير فيه الثقه وخدمت معاه ودرت معاه خدمه شابه، راه يعطيك رايه على البورتفوليو، يقول لك مثلا زيد هذه نقص هذه. ان اوتسايدر اي ولا العين الخارجه ديما مهمه باش تعطيك اهم النصائح وباش تعطيك الراي المليح ولا الاوبجيكتيف اوبينيون. قبل ما ننسى راني حطيت لكم في لالين تاع في البوكس تاع الديسكريبسيون هنايا كيفاش ولا بعض المواقع راح يعاونوكم كيفاش تخدموا البورتفوليو الشباب وناس تقدر تشوفوا ويعجبهم. رابع خطوه ولا خامس خطوه نسيت خامس خطوه باش تكون فريلانسر ناجح، انه لازم تكون تعرف كيفاش تسوق نفسك على منصات متعدده، ولا know how to market yourself on multiple platforms. كيفاش هذه؟ معناتها لازم دير لا بوبليسيتي لعمرك. اول موقع شباب مليح بروفيسيونال الناس يستعملوا بزاف هو لينكد ان. تحط لتما انت واش تعرف ودير الناس تشوف فيه. ريسامون دوكا كاين ناس بزاف تحط فيسبوك، لو بوش اوغي، كاين ريسامون ديك انستغرام يستعملوها. مهم جدا هذه الخطوه باش تكون عندك نسبه اكبر كما قلت لكم انه الناس يشوفوكم، باسكو كاين بزاف ناس، كاين ناس تحوس فيسبوك، كاين ناس تحوس انستغرام، كاين ناس تحوس لينكد ان، او دونك انت حطهم عندك ما خسرت. دونك تحطهم في هذوما بلايص. كاين ايضا كاين بلايص مختصه للفريلانسر ولا كما يقول لك شيرينج بلاتفورمز. مثلا عندك
شيربل، عندك الابورك، عندك مثلا لوكال مارت، وعندك تانيك الجورو ولا فريلانسر. ديما حاطط لكم اللين تاعهم ولا المواقع تاعهم في لا ديسكريبسيون. سادس واخر خطوه، واحده من الخطوات المهمه، هي learn how to pitch yourself، ولا تعلم كيفيه الترويج لنفسك. واش معناتها؟ مثلا كتكون في بعض الفعاليات اللي صراو هنايا في الجزائر ولا في اي بلاصه على كل حال، ولا تك ايفنتس هنايا في الجزائر ولا حول العالم، راح تتلاقى بزاف ناس، راح تتلاقى بزاف عباد CEOs وحتى الناس يحوسوا يخدموا عباد. دونك هي احسن فرصه فيها انك تهضر على روحك ولا على الاعمال اللي درتهم والحوايج اللي خدمتهم من قبل. بيان سور لازم تكون عندك البيزنس كارد نتاعك ولا الكارت دو فيزيت تاعك باش تمدها، هو باش يشفى عليك. دوكا هو الانسان هذاك يكروتي عنده لا كارت دو فيزيت ويشفى على الانسان ويشوف واحد يعرف يهضر، ما يعرف يهضر على روحه، عنده كاريزما وكلش، مهم جدا باش يقعد في باله وما تعرف بتاتخ في المستقبل راح يكونتاكتيك ويقدر يخدم معاك. على بها لازم تتعلم كيفاش تروج لنفسك، وباش تعلم وتلحق للنيفو شباب ونيفو عالي اكيد لازم الممارسه ولا براكتيس. واحسن بلاصه براكتيسي فيها هي لو فات انك تروح هاد لي زيفينمون، تتعلم تغلط المرات الاولين معليش ماشي مشكل، وثاني تتعلم تهضر مع روحك قدام المرايه ولا تهضر قدام صحابك ولا تطبق مع لا فامي تاعك، يعطوك ملاحظات، يعطوك دي بتيت استيوس وحوايج باش تطور وتعلم بيها، وتانيك تقدر تطبق قدام المانتور ولا واحد بروفيسيونال، واحد عنده خبره يعرف يقول لك اكزاكتومون واش لازم تهضر وواش لازم ما تهضرش. الايام اللي كانوا نعتقدوا فيها الفريلانس ولا المهنه المستقله هي حاجه زياده ولا نديرها هكذاك برك راهم راحوا، سي تري ديمودي. دوكا في الوقت اللي رانا فيه وبسبب الكوفيد 19 وتانيك لا كولتور نتاع ورك فروم هوم ولا العمل من البيت، اصبحت المهنه المستقله ولا الفريلانسينغ حاجه مهمه جدا، كان الناس ياخذوها ككارير ولا كوظيفه على المدى البعيد. وتانيك لازم تاخذوا بعين الاعتبار انه بزاف الشركات دوكا كسوا شركات جزائريه ولا شركات عالميه راهم ياخذوا بزاف الاندبندنت وركر ولا العمال المستقلين ولا لي فريلانسر. قبل ما تروح لهذا الدومين المليح والشباب على بالي راح يعاونكم وتستفادوا منه بزاف، لازم تتاكد انك تخير السكيل ولا المهاره المناسبه ليك نتايا. ما لازمش تروح، لازم تاخذ الوقت نتاعك، الوقت الكافي باش تتعلم هذيك المهاره وكل ما يتعلق بها، كسوا مهارات تقنيه ولا سوفت سكيلز، مهارات شخصيه اخرى ولا مهارات فنيه اللي تقدر تخدم بهم في المستقبل. لازم تعرف باللي بعض المهارات سورتو المهارات التقنيه تحتاج انك تعرف مهارات واحد اخرين ولا معلومات كبيره بزاف يكون عندك، لازم تكون تعرفهم باش تقدر تخدم بها وتكون ناجح في هذيك. كوم كاين مهارات واحد اخرين كي سون بلو سامبل وما يسحقوش خدمه بزاف واسهل. دونك قبل ما تروح يديك ديبر، معناتها قبل ما تروح بتعمق في حاجه لازم يكون عندك كامل المعلومات عليها، ولازم يكون عندك كامل لي بوزيتيف وكامل لي نيجاتيف نتاعها. قبل ما ننسى، جبت لكم ان اكزامبل اللي راح يهضر لكم على مهنه الفريلانسينغ، ان اكزامبل براتيك، انسان خدم في هذه المهنه يعطيكم نصائح، اسمعوا له وتعلموا منه. Je suis Yassir Berif, étudiant à l'ISI et je travaille comme user experience designer. Une des questions اللي سقسيني عليها بزاف الناس هي علاش تحب تخدم اون فريلانس. دونك اون مي ابار لو كوتي فينونسيير وين تقدر تدخل 2 3 المهم دي فوا حتى 10 فوا واش دخل الناس مع بارت تايم او فول تايم جوب هنا في الجزائر. مي لو فريلانس يعطيك بوكو بلي دافونتاج على واش كاين ابار في المارشي. واحد من الدافونتاج هادو سي لا فليكسيبيليتي في لو طون تاعك، وين تقدر نتا يكون عندك فول كنترول على كيفاش تخدم وقتاش تخدم والبلاصه اللي تخدم فيها. دونك تقدر تخدم في الليل، تقدر تخدم في النهار، تقدر تخدم في داركم، تقدر تخدم في ورك بليس ولا تقدر تخدم في انذر اوفيس. دونك ليدي ناس يكون نتايا يكون عندك فول كنترول، البلاصه اللي تساعدك وتكون فيها الوقت، والبلاصه اللي تساعدك وتكون انت فيها بلو برودكتيف هي اللي راح تخدم فيها وراح ديليفري فيها رابيد. دوزيام بوين سي كو en utilisant le freelance راح تكون عندك لا بوسيبيليتي تاع باش دير ان ليب فروم ان يور كارير، وين تقدر تدي اون بيريود تاع 2 3 موا تكون اون بيريود قصيره وتخدم فيها فيري هارد على 3 4 بروجي اون باراليل، ومن بعد اون utilisant هاد البروجي هادو يشو كيس يور سكيلز اونلاين وتقدر تدخل ان بيجر بوزيشنز
you get more jobs. كحبيت نقول لكم quelques conseils واش تعلمتهم my 2 years experience doing freelance jobs. حاجة الأولى il faut pas تخدم لا شامبر تاعك، وهذه c'est pas some preference or something like you like or you don't like, but it's like in our biology. Our brains associate places with moods. Donc انت كي تدخل لا شامبر تاعك راح تكون in a resting mode. Donc l'idée تاع انه تدخل لا شامبر وتبدا تخدم راح تكون as productive as كون درتها in another place. Donc préférablement لازم يكون عندك like un bureau ولا une autre chambre ولا تروح تخدم من work place وين كي تجي ديما راك عارف بلي هنا راك جاي to work. من بعد عندك your place to rest. The second point is don't focus, or put in other words, take as many jobs as you can. Of course, ما لازمش تدي more jobs than what you can deliver on the deadline, but l'idée هنا c'est que il faut pas تخدم على projet واحد en freelance. Parce que the power تاع freelance c'est que you can work on many things at the same time. وين تقدر you take good things from one project that you did here ديهم in another project, ولا تشوف اخطاء اللي درتهم في هذا البروجي ما ديرهمش في بروجي اخر، ولا تشوف ideas from another thing وتطبقهم على الدومين. دونك ليدي هنا سي كو تكون الاكسبيرينس، هذيك الاكسبيرينس اللي ديرها باغ تاع 6 months in a job تقدر ديرها in 2 months working in parallel on 3 jobs, on 3 freelance jobs. هذه second point. Third point هي specialize and internationalize. The third point is specialize and internationalize. Donc specialize واش معناتها سي كو انت as a freelancer لازم لا فالور نتاعك في المارشي لازم تزيد باش الناس يقدروا يخلصوا اكثر. دونك كيفاش لا فالور نتاعك تزيد؟ لازم انت you specialize your skills. دونك لازم مهما كان الدومين اللي تخدم فيه، اذا كنت تخدم ديفلوبمون ولا ديزاين ولا شوتينغ ولا رايتينغ ولا، لازم you go deep in one skill and try to specialize in it. دونك when you specialize in this skill راح من جهة تنقص لا competition عليك، باسكو new freelancers it won't be as easy for them باش يلحقوا وين راك لاحق نتايا، و at the same time you can charge more for your work. At the same time, when you are specializing in one skill, you can go internationalize. باسكو in freelance راك libre. Donc ماراكش obligé تخدم في الجزائر ولا تخدم in a specific place. Donc تقدر تخدم in websites like freelancer.com ولا مستقل ولا like Fiverr for some people. Donc the idea here is like when you specialize, you can go international and compete with other people like Europeans or Americans or Indians here. Donc هذه. دونك فوالا لحقنا نهايه هذا الفيديو. نتمنى انكم استفدتوا معايا وتعلمتوا حاجه جديده، والناس اللي راهم حابين يدخلوا في هذا المجال تاع المهنه المستقله. جيسبر اني جاوبت لكم على الاسئله نتاعكم. الى عندكم دوطر كيسيون، اسئله واحده اخرى، ما تنساوش تقصوهم في لي كومونتير ولا في التعليقات اللي تحت. اكيد راح نحاول نجاوب على لو ماكسيموم الى قدر. الى عجبتكم الفيديو ديرونا لايك، بيان سور هذا اللايك راح يفيدني بزاف في الالغوريثم تاع يوتيوب. وتانيك ما تنساوش ديروا سبسكرايب الا مازال ما درتوش سبسكرايب في القناه، شاركوا فيها وفعلوا الجرس باش يجيوكم نوتيفيكيشن كي ندير دي فيديو جايين. وما تنساوش دائما كيما نقول لكم تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحتكم، كي تخرجوا ما تنساوش تغسلوا يديكم وتلبسوا لي ماسك، وتفكروا Tech Health Voice Empowering Voices. باي باي.